لا إله إلا الله الحليم العظيم. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. ما شاء الله وما لم يشأ لم يكن. السماء سماؤه والأرض أرضه والملك ملكه والأمر أمره والملك ملكه والخلق خلقه ونحن خلق من خلقه فتبارك الله أحسن الخالقين. سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان من بكت من خشيته العيون. سبحان من أمره كاف ونون. سبحان من سبح بحمده الأولون. سبحان الذي في السماء عرشه. سبحان الذي في الأرض سلطانه. سبحان الذي في البحر سبيله. سبحان الذي في جهنم سطوته. سبحان الذي في الجنة رحمته. سبحان الذي في القيامة عدله. سبحان الذي في القبر قضاؤه. سبحان الله والحمد لله